سيئاته قد يرزقنا خيرا من داره واهله خيرا من اهله. اللهم لا تحرمنا اجره ولا تحرمنا بعده. واغفر اللهم لنا وله رب العالمين والحقنا بها على الايمان. بعد ذلك عن سيئاته قد يرزقنا خيرا من داره واهله خيرا من اهله. اللهم لا تحرمنا اجره ولا تحرمنا بعده. واغفر اللهم لنا وله رب العالمين والحقنا بها على الايمان. بعد ذلك